عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض المناصرين تاع شباب قسنطينة اللي جاوا للمغرب باش المباراة تاع مع نادي بركان المغربي، الله يبارك ما شاء الله، المغاربة استضفوهم وحطوهم فوق ريسانهم وشافوا كرم وجودة وضيافة الشعب المغربي. كاين بزاف ناس اللي نشوفهم في les réseaux sociaux يقول لك كي تولي لبلادك تولي تسب وتنكر الخير هذاك ومنا، ما شاء الله. قال لك اللي نكر الخير غير الكلب، سواء يكون مغربي، سواء يكون جزائري، سواء يكون من اي جنسيه. مناصر تاع واحد من المناصرين تاع شباب قسنطينه عاود ولا للجزائر، وكي ولا للجزائر تكلم واحد الكلام على المغرب وعلى الشعب المغربي. شوفوا معنا la vidéo هذه خاوتنا العزاز ونولوا نديروا عليها une réaction، عاودوا نتكلموا عليها من بعد. السلام عليكم. هذا message لخاوتنا المغاربة اللي قالوا لي كي تروح للجزائر est-ce que راح تبقى على نفس هضرتك ولا راح تبدل رايك. حبيت نقول لكم رانا في قسنطينه، في مدينة العلم والعلماء. حبيت نقول لكم خاوتي كثر خيركم في الرباط، في وجده، في السعيديه، في كازا وفي بركان. كثر خيركم كامل، خيركم على راسنا و jamais ننساوه يا احسن شعب في العالم. حبيت نقول لكم اي مغربي راه يجي للجزائر يشوف الماتش مرحبا به عندنا، ولا ما هزتوش الدنيا نحطوه فوق ريساننا. خاوتي كامل، big dédicace ليكم. ما شاء الله والحمد لله، رسالة قوية من عند هذا المناصر تاع نادي شباب قسنطينة اللي طاحت له الفرصة أنه زار المملكة المغربية بسبب المباراة اللي واجهها شباب قسنطينة مع نادي بركان المغربي. c'est tout à fait normal. أنا بالي بلي كان مصدوم بطريقة الترحاب والكرم والجودة اللي شافوا مع خاوته في المغرب. شكر كاع المدن المغربية اللي زارهم parce que شاف نفس المعاملة، ماشي من مدينة لمدينة تختلف المعاملة. ما شاء الله، نفس الشيء هو لاح يشوفوه المناصرين تاع نادي بركان المغربي اللي بالك يجوا كما نقولوا وحين يلقاو نفس الترحاب في قسنطينه ولا في اي مدن من المدن الجزائريه. كاين بزاف امورات ما شاء الله اللي في الواقع تختلف على المواقع. المواقع فيها السب والشتم والمعيور من عند ناس اميين ناقصين مستوى. تيك توك المغر العباد اللي راسهم فارغ. مشاكل بين سياسيين ربي يجيب لها الخير. احنا ما عندناش خاتم سيدنا سليمان باش راح نحلوها. يجي نهار اللي تتحل هاد المشاكل هادو، مش حتقعد هكذا. يبقى العيب في الناس هذوك البسطاء اللي كانوا يتسابوا ويتعايروا، ما عندهمش مستوى. بعد يكون واحد النفاق يقول لك لا لا غلطنا، لانه الحاكم تاع بلادك يقول لك خلاص المشكل مع ديك البلاد. وكي يقولها الملك ولا يقولها الرئيس ما كانش راح يعلي راسو واللي يخشن دراعو مع ولي امره. point barre à la ligne. ما نكونوش منافقين، والنفاق ماشي مليح، ما يحبوش الله عز وجل. بزاف الكرم تاع الضيافة تاع المغاربه، surtout كي يكون هكذا supporteur اللي بضعة ايام راح يجوزهم، راح يشوفهم يامات حلوه. واش جوز، واش شاف مع خاوته في المملكة المغربيه. انا بالي بلي سيد راسو حبس، شاف كرم الضيافه، الجودة والاناقه في المغرب، كيفاش يضيفوك، كيفاش ما يكرهوش ما يملوش منك ويعطوك حسن الخلق والتربيه. كاع مربيين في كل بلدان، كاين طوب وحجر وين تروح. حتى في الجزائر كي يجوا المغاربة حاطينهم فوق ريسانهم، وجاو مناصرين تاع فرق الرجاء ولا الوداد اللي شافوا الترحاب ما شاء الله. جونا اصدقاء من المغرب ورحبوا بهم في الجزائر، وبشوفة عينهم كان يلحقوا وين بكاو وقال لك كانوا مغلطين les réseaux sociaux. ناس بزاف كانت تزيد عليها وكذوبات على نقائص في كل بلد ودايرين des vidéos، passeport فارغ، عمره لا خرج من البلاد، ما يعرف ما والو، قاعد غير في الدرب داخل دارو، داخل هذيك ال chambre مقابل تيك توك عام كامل. الناس مرض، الله يجيب لهم الشفاء، ومرض ومهابل. شايف الجزائر في التيك توك، واحد شايف المغرب في التيك توك، ما خرج ما شاف ما حط رجليه. ان شاء الله كي يجوا منتخب بركان المغربي، الله يبارك، تكون مباراة من اروع ما يكون. que le meilleur gagne. فازوا بنتيجة ثقيلة malgré صعيب على شباب قسنطينه. وشنو شاء الله يكون le fair-play وتكون الروح الرياضيه، وان شاء الله يستقبلوهم احسن استقبال، الله يبارك، ويعطوا لهم نفس الشيء هذاك اللي استقبلوهم هما، اللي استقبلوا به نادي بركان نادي شباب قسنطينه. الله يبارك ما شاء الله، فيديو جميله، une très bonne initiative مع عند المناصر تاع شباب قسنطينه اللي بين انه الانسان ما راهوش نكار الخير، وما يكون نكار خير غير الانسان الجيعان وما شبعان يشبي يديه يشبع، اللي قال لك مرحبا بكم و il a gardé des bons souvenirs. غدا كيما نقولوا واحد les souvenirs شابين واش شاف في المغرب، surtout كي تجوز 4 5 jours، يعني يامات صغار. وما لو كان تقعد بزاف راك راح تحير، كيما نقولوا راك découvrir beaucoup de trucs، beaucoup de كيما نقولوا de choses في المغرب. الله يبارك ما شاء الله. ان شاء الله احنا نقولوا يكون استقبال جيد. normalement يجوا ان شاء الله غدوه نادي بركان المغربي الى الجزائر، ونفس التضييق، نفس كما نقولوا. يعني حنستضفوه انصار واداره نادي شباب قسنطينه بنفس الترحاب ما شاء الله. نقول لكم خاوتي العزاز، هادوما les réactions حنا اللي حبوا نديروهم في القناة تاعنا، des réactions اللي تقربوا بين الشعب الجزائري والمغربي. ما نصيدوش في الماء العاكر كما كان واحد الناس يشدوا غير ال négatif و ما يشدوش ال positif، يشدوا غير كما نقولوا السلبي، ما يشدوش الايجابي، واي حاجة يضخموها ويزيدوا كما نقولوا يقوفلوا الامور. يتحاسبوا عند الله عز وجل غدوه يوم القيامه، لانه جميع انسان شارك باش زاد حقد الناس لو كان à travers une vidéo، والله غير تحاسب عليها في قبرك. و le conseil يعني نقولها لخاوتي الجزائريين والمغاربه، بالكم الاجنبيين اللي راهم يدخلوا في الوسط، لانكم انتم في زوج، المغرب والجزائر حبه وكارهه. بهذه الامورات، بهذه المشاكل، رانا ماركة مسجله. Imaginez كون جات علاقات ما شاء الله بين الناس، بين المسؤولين، وكما نقولوا ما كانش هاد المشاكل هادو اللي نشوفوها في les réseaux sociaux، لانه شحال من مصري، شحال من سوري، شحال من مشرقي دخل نيفو في هذا ال problème هذا. نص يمدحوا في المغرب ونص يمدحوا في الجزائر، وما يتلاقوا في بلادهم الاصلية يشربوا تاي وشاي ويضحكوا علينا. ما تكونكمش اغبياء، انتم ناس تاع شمال افريقيا، منكم امازيغ، منكم قبايل، منكم شلوح، منكم عرب، منكم كما نقولوا توارق، منكم مزاب. حنا الناس تاع شمال افريقيا، منكم مدن ساحليه، يعني راكم ناس مديفلوبين في ريسانكم. ما يجوش مشارقه يتمسخروا بكم ويجوزوكم انهم يوروا لكم كيفاش تحبوا بلادكم ولا هو راح. انا قد ما تعجبني المغرب ماش راح نحبها كما يحبها ولد البلاد، باش نتفاهموا. قد ما كما نقولوا تعجبني، يكون عندي واحد الحب ليها، ما نحبهاش كما المغربي. قد ما مغربي يحب الجزائر ما يحبهاش كما الجزائري. يعني لازم نفيقوا شوية ونحبسوا هاد الناس هادو، هاد المنافقين هادو. حتى حنا كون نديروا des vidéos ولا نديروا اليوتيوب، بالي الناس يقولوا حتى انت راك تدي. ماناش نربحوا في الملاير. انا واش خسرت على اليوتيوب في المغرب و les vlogs، واك ولا بالكم خوتي العزاز، باش تسافر من مدينة لمدينة عندك les frais تاعك، عندك الباته تاعك في l'hôtel، عندك الاكل تاعك. حنا ما كناش ندقدقوا في البيبان ونقولوا لا يعطيكم الخير سكنونا. شحال من مغربي يقول لي مرحبا بك عندي. انا نحب نكون عزيز عند الناس، نبات في l'hôtel، ما نباتش في ديار الناس، ولا ما سنسكش واحد انا يخلص لي ولا يمد لي، نروح بدراهمي ونولي بدراهمي معزز مكرم. ودرت des vidéos، des vlogs على المغرب، ومازال يكتب المكتوب نديرو، ودرت في بلادي والحمد لله وما شاء الله. يعني الانسان ما نستناوش الناس هادو اللي يجوا يلقطوا في الصرف ويطمعوا بك. حنا الحمد لله، غدوه اذا تسقموا الامور ما راح نقلبوا الفيستا وما راح نركبوا الموجه. الحمد لله، concept تاعنا كاين دائما يقرب بين هاد البلدان هادو رغم كل مشاكل. تقبلنا السب والشتم، تقبلنا التهديد، تقبلنا بزاف امور واجهناها، التهديد كما نقولوا، يتهموك باي صفه. وجاي واحد la vidéo اللي حنتكلم عليه، التهمة اللي اتهمونا واحد الناس، اللي تهمه صعيبة انك تتهم الانسان، وانك هذيك الدولة اللي دارت فيك الثقة انت راك تشكك في القدرات تاعها تاع الاستعلام والامن. و la vidéo يجي مع الوقت باش تفهم. نقول لكم خاوتي العزاز، abonnez و partagez و likez. الله يفرقنا بلادنا. فيديو خفيفة ظريفة على هذه المناصر تاع شباب قسنطينه. Prochainement des autres vidéos et des autres réactions. وتهلاو في روحكم، والسلام ورحمة الله وبركاته.